تعالي أقولك على ماسك هيضيع كل آثار الشمس وهيفتح وشك وهيخلي وشك فيه نضارة وحيوية وكله من مكونات طبيعية. يلا بينا. هنجيب بولة ونحط فيهم معلقتين شوفان أو حسب الكمية اللي انت عايزة تعمليها وعدد الأشخاص اللي هيعملوا معاكي الماسك، بس أنا معلقتين بحس إن هما بيعملوا معايا كمية مناسبة لو كمان حد عايز يعمل معايا. وهنضيف مية دافية، أهم حاجة يبقوا مغطيين الشوفان والمية في نفس مستواه أو أعلى بحاجة بسيطة، وهنسيبه شوية على جنب لغاية ما يطرى خالص ويبوش، ولو حسيتي إنه لسه محتاج مية ممكن تزودي. ودي أهم خطوة عشان الشوفان ما يوسخش الدنيا ويقع من على وشك وكمان يبقى شكله وحش قوي. فالطريقة دي حلوة قوي لأنه بيكون عامل زي الكريم أو الماسك. الماسك ده حلو جدا ومكوناته المفروض ان هي بتقلل تهيج البشرة وبتقلل من الاحمرار، بس للاحتياط في اي ماسك هتعمليه قبل ما تحطيه على وشك خدي منه حتة وحطيه على اي حتة في جلدك، مثلا على ايدك او رجلك، وشوفي هل المنطقة دي هتحمر او يحصل لها تهيج او هتتحسسي منها ولا لا. لو ما حصلش كده يبقى تمام، الماسك امن وحطيه على وشك. وبعد ما الشوفان شرب المية وداب خالص جبت ايد الهون وقعدت ان انا ادوب فيه اكتر لغاية ما يوصل للقوام ده. انتي ممكن تستخدمي برضو ايد الهون او اي حاجة عندك تعرفي ان انتي تدوبي بيه الشوفان لغاية ما تحسي ان هو مية كده بس كريمي شوية، مش مية خفيفة قوي ولا مية تقيلة. وجيبي بقى اي صفاية عندك وصفي الشوفان ونشيل اي بواقي شوفان او اي حاجة مكلكعة وناخد بس مية او لبن الشوفان اللي طلع، ونحط حبة عسل مثلا معلقة ونضيف عليهم معلقتين زبادي ونقلب بقى كله مع بعض. ولو انتي ما بتحبيش ريحة الزبادي او بتتحسسي منه فممكن تستبدليه بالنشا، او ممكن تكتفي بان انتي تحطي الشوفان على العسل من غير ولا نشا ولا زبادي، برضو هيبقى مفعوله حلو قوي. بس النشا والزبادي بحس ان هما بيدوا بياض ونعومة اكتر للبشرة. ويلا بينا نروح نحط الماسك. عايزة اقول لكم ان انا الماسك ده بجد بحبه قوي، وتقريبا هو الماسك الوحيد او الوصفة الطبيعية الوحيدة اللي بحطها على بشرتي ونافعة معايا وبتجيب نتيجة في التفتيح والنضارة وكمان الترطيب. بعد ما احط الماسك على وشي هسيبه من 10 دقايق لربع ساعة وبعدين هغسله وهعمل السكين كير روتين بتاعي عادي جدا. ماسك الشوفان بالعسل والزبادي ليه فوائد كتير على البشرة، زي انه بيفتح لون البشرة، بيعالج ويخفف من الحروق الشمس وتلف الجلد، وكمان بيرطب وينعم البشرة وبيهدي تهيج واحمرار الوش. بجد عن تجربة هتلاقي وشك منور في العيد. ولو عندك اي مناسبة اعملي ماسك الشوفان بالعسل والزبادي هتلاقي وشك فيه نضارة ومترطب وناعم، ولو حطيتي ميك اب هتلاقيه سموز قوي وشكله تحفة. انتم بقى قولولي ايه الماسك او الوصفة اللي بتحبوا تعملوها قبل اي مناسبة عشان بتخلوا بشرتكم منورة ونضرة وانتم أصلا أمارات أمارات أمارات. And for more tips and tricks ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب عشان يوصلكوا الفيديوهات الجاية. كل سنة وانتم طيبين، عيد سعيد عليكم، أشوفكم الفيديو الجاي.